اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم، صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منكوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى قحف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقام، وكاب قوسين مطلوب، والمطلوب مقصود والمقصود موجود، سيد المرسلين خاتم النبيين عنيس الغريبين، رحمة للعالمين راحة العاشقين، مراد المشتاقين، شمس العارفين، سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب كاب قوسين، محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله، نور من نور الله، نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وعليه وسلموا تسليما، اللهم صل وسلم وبارك عليه.